تخيل معايا جالس في مطعم مع عائلتك مع وليداتك كتسنى الطلبيه ديالك توصل. الريحه طالعه كتشهي، الماكله وصلت وبديتي كتاكل وكتستمتع بالطبق حيت بنين. ولكن اللي ما عارفش هو ان هذاك الطبق مطيب بزيت جاي من القوادس، كيف سمعتيني، من مجال الصرف الصحي. هادشي ماشي كذبه، هذه وحده من اكبر واخطر كوارث الغش ديال الماكله، واللي بسببها ملايين الشينوا مرضوا بالسرطان وامراض خطيره بلا ما يعرفوا حتى السبب. هاد الزيت سميتها ديغويو او بالعربيه زيت القوادس، اسم على مسمى، ولكن بلاتي هاد الزيت غير نقطه من بحر ديال فضائح الماكله في الشينوا. الوضع تم وصل لدرجه ان الدوله لقات راسها مجبره تحكم بالاعدام على اباطره هاد الشركات. كيفاش دولة كتعتبر قوة اقتصادية عظمى لقات راسها كتوكل شعبها السموم، وكيفاش وعلاش حتى لدابا هاد الكابوس ما بغاش يسالي. المطبخ الصيني هو من اكثر المطابخ في العالم اللي كيستهلك الزيوت بكميات كبيرة خيالية. في الشينوا كيتعتبر الزيت ذهب سائل، ومعهم اكثر 1.4 مليار طلب كثر على الزيت، وطبعا ثمن طلع. هنا في لقاو المافيات الفرصة الذهبية، شافوا بلي اي مطعم محتاج ينقص عليه المصاريف. داكشي علاش فكروا ولقاو ان الحل يبيعوا لهم زيت جاي من القوادس بنص الثمن، واصحاب المطاعم سدوا عينيهم ما سولوش حتى اشنا هي هاد الزيت. قبل ما نهضروا على الاضرار الطبيه خاصنا نعرفوا في الاول كيفاش هاد الزيت ديال القوادس، اشنا هو الزيت ديال القوادس، منين كيجي. المجرمين ما كيخليوه حتى بلاصه ديال الازبال. البلاصه الاولى والمهمه هي قنوات الصرف الصحي. 这视频你们大家看看，我现在传到网上了啊，让你们大家来看一看，公证一下哈。他们说他掏的地沟油有官方批准呐，我也不知道现在哪个官方能批准掏的地沟油。كيمشيو لشي بلاصه قريبه من المطاعم الكبيره والاسواق اللي فيها المقليات.看到了一幕令人费解的场景，只见一位男子手中紧紧握着一把勺子，正专注地在沟里舀着地沟油。كتكون واحد الطبقه الفوقانيه ديال الشحمه والدهون والزيوت معزوله على الماء بحكم انها خفيفه كتطفو الفوق، والماء اللي كتطفو عليه راه كيكون من الكوزينات من طواليطات وفيه اي حاجه مخلطه به ما يمكنش تخيلوا، سراق الزيت، فيران ميته، فضلات ديال الانسان، فضلات ديال الحيوانات، راه قنوات الصرف الصحي تما. البلاصه الثانيه مسطوله ديال الزبل ديال المطاعم والفنادق. واللي كتكون فيها بقايا الماكله، شحوم، الجلود اللي خدموا بها او اللي شاطوا على الكليان. وماشي غير هذا الشيء، هاد الزبل اللي كيلوحوه المطاعم في الاصل خاص يخلصوا شركات ديال الزبل باش يجيو يديوه، ولكن باش ينقصوا عليهم مصاريف كيتفقوا مع هاد المافيات باش يجيو ياخذوا دهون اللي قلاو بهم، الزيوت واللي يستعملوهم ايام. هاد المافيات كيعطيوهم شي بركه ديال الفلوس، مطعم ها هو ربح والمافيات حطلوا على الماده الخام اللي هي الدهون. المصدر الثالث زبل ديال المجازر، شحوم الحيوانات الميته، الجلوده اللي ما صالحينش للاستعمال البشري، راه حتى الحيوانات ما يقدروش ياكلوا داكشي. كيفاش هادشي غيتفرقع الصحف العالميه؟ 2010 واحد صحفي شينوي سميتو لي تشانغ بدات كتوصلو اخبار على ان التجاره السامه كاينه. هذا الراجل خاطر بحياته بدا كيتبع المافيات ليل ونهار وكيسجل فيديوهات ليهم كيجمعوا في الزيوت الخانزه. 你只是看不到
道它并不是不存在，看到了吧？ملي نشر التحقيق ديالو الصدمه هزات الشينوا من الساس للراس، والحكومه بدات كتحرك اخيرا، ولكن للاسف المافيا مدوزاتهاش ليه هاد المره، والصحفي لي تشانغ غيدفع ثمن غالي. سبتمبر 2011 هو راجع لدارو في الليل، هجموا عليه طعنوه اكثر من 10 المرات ومات في البلاصه. صفاوها ليه باش يسكتوه ويخلعوا اي واحد فكر يهضر على هاد الشيء. الخبراء قدروا ان وجبه واحده من اصل 10 كيطيبوا في الصين بهاد الزيت. التجاره دخلت لهم ملايير الارباح في السوق السوداء اكيد، وغيبقاو يخدموا فيها اليومنا هذا حيت دخلت لهم فلوس. عرفوا المعنى ديالها، زيت مسخه وفيها هاد الشيء كله كتولي بهذا الشكل بهذا اللون، ما فيها لا ريحه. هنا فين السحر الكيميائي كيتدخل. العصابات كتاخذ هاد الخليط وكيدوزوه من مراحل. المرحله الاولى كيطيبوا هاد الشيء في درجات حراره عاليه طالعين بزاف، وحنا عارفين ان الزيت الا تسخن بزاف كيولي مسموم. الزيوت والدهون كتذوب وكتطلع الفوق، وكيزيدوا القبص باش كتلصق فيه اي مواد ثقيله باش تهبط للقاع. المرحله الثانيه التصفيه، كيدوزوا الزيت مصفايات صغيره باش يولي زيت صافي. في هذه المرحله الزيت كيبقى لونه غامق وريحته خايبه. هنا كتجي المرحله الثالثه المعالجه، كيزيدوا معاه مواد كيميائيه خطيره ومبيضات، وحيت الريحه كتكون كتقج القلب كيضيفوا معطرات باش تحيد كاع الروائح، والنتيجه كارثيه. كوكتيل ديال السموم والمعادن كيتباعوا في قرايه على اساس انها زيت نباتيه، ماشي غير المطاعم ديال الاكلات الخفيفه، لا لا لا، حتى في المارشيات، وماشي غير في الماكله كيتستعملوا هاد الزيت في اي حاجه. حتى الالواح ديال الماكله ديال اللي كنقطعوا عليهم الماكله اللي كيتباعوا في الاسواق كيدهنوهم بهم. فاش صحفي فضح هاد الازمه، الصين لقات ان صورتها تبهدلات قدام العالم، وهنا الرئيس غياخذ قرار صادم. الدوله علنت على انها غتعاملهم بحال خونه وجواسيس، واللي طايح غيتحكم عليه باحكام صادمه، الاعدام او المؤبد ومصادره الممتلكات ديالهم. واحد من اكبر الحيتان في هاد المافيا سميتو وانغ أسس وزينات ومصانع ضخمة وباع آلاف الأطنان من زيت القوادس وربح ملايير الدولارات. طاح في 2013 تحكم عليه بالإعدام هو وكاع اللي خدامين معاه. واش القصة سالت هنا؟ أكيد لا. ليومنا هذا زيت ديال القوادس كيتباع وبكميات كبيرة. ومن غير هادشي في 2024 لقاو حتى الشركات الرسمية والكبيرة بحال شركة شينو غرين اللي هي شركة تابعة للدولة طاحت في فضيحة كبيرة. شاحنات كيهزوا المازوت والمواد الكيميائية وزيوت ديال الماكينات نيشان بلا ما حتى يتغسلوا وبلا ما يتعاقموا، كيهزوا فيهم زيوت الماكلة النباتية أو صوص الصوجا اللي كياكلوهم المواطنين بشكل يومي. هادشي خلى الناس تسائل الا كانت الدوله براسها كتوكلنا زيت مسمومه، ايوا فين هو الامن الغذائي اللي كتهضر عليه الحكومه؟ هذا غير كابوس واحد من وسط سلسله رعب المافيات الشينويه ديال الغش الغذائي، لانها فايته الخيال. ما تخيلوش هاد الفضيحه اللي نهضر عليها دابا كتقطع القلب. في 2008 شينوا عاشت واحده من ابشع الجرائم الانسانيه. شركات كبيره ديال الحليب بودره ديال الرضاع بيبي فورمولا، وعلى راسهم شركه سانلو سميتها سانلو. هاد الشركه ما كانتش شركه صغيره، كانت هي اللي شاده السوق. كانوا خدامين فيها سياسيين كبار بغاو يطلعوا الارباح باي طريقه. كانوا كيجمعوا الحليب من عند الفلاحه وكيزيدوا عليه الماء بالاطنان، ولكن ملي كتزاد الماء طبيعي نسبه البروتين في الحليب غتهبط. والى داروا التحاليل في المختبرات غيعيقوا بهم. اشنو داروا؟ اشنو فكروا هاد المجرمين؟ بداو كيزيدوا معاه ماده كيميائيه خطيره بودره الميلامين. هاد الماده مديوره اصلا الصناعه ماشي للاكل، كيصنعوا بها البلاستيك، الارضيات، الصباغه. النتيجه كارثه وطنيه. 选奶粉我很挑剔，三鹿惠友婴幼儿奶粉专业生产，品质有保证，名牌产品让人放心还实惠。三鹿惠友婴幼儿奶粉我信赖。高档产品特惠价。 تخيلوا الرضيع كيشرب هذاك الحليب 24 ساعه على 24، دمرات اكثر من 300 الف رضيع. كاينين اللي مرضوا بالفشل الكلوي حيت هذاك الحليب ما فيه حتى منفعه. ريوسهم ساكن ولاو كبار بسبب السموم اللي طلعت لهم الدماغ. وللاسف بزاف ماتوا وثقوا في شركات اللي وكلوا لولادهم بلاستيك بدل الحليب. الاعدام بالرصاص مصير المتورطين في هذه الفضيحه.
من وراء هذه الازمه الشينوا اللي عايشين في نيوزيلندا واستراليا غيديروا واحد الحاجه، داروا ازمه الساكنه، ولاو الامهات ما كيلقاو حتى علبه ديال الحليب باش يعطيوها لولادهم. هذوك الشينوا ولاو كيشريو علبات ديال الحليب كل نهار اطنان وكيصيفطوهم للشينوا وكيبيعوهم باثمنه مضوبله 3 المرات، لدرجه ان السلطات الاستراليه داروا قوانين صارمه على شراء وتصدير الحليب. وليومنا هذا الشينوا ما عمرهم كيشريو الحليب ميد ان تشاينا، ولات عندهم تروما ومستحيل يثيقوا فيهم مره اخرى. ابداع ديال التزوير موقفش هنا، حيت مع مرور الوقت كيزيدوا يتقنوا الغش. تخيلوا معايا بيض مزور، بوبولاسيون كتار، اكيد ما غيتسناو الدجاجه حتى تبيض. اشنو ولاو كيديروا؟ ولاو كيشدوا الجيلاتين، بودره ديال الكالسيوم، صباغه ومواد كيميائيه اخرى، وكيصايبوا بهم بيضه بقشرتها اللي كتبان بيضه حقيقيه. ولكن الا كنتي على بال تقدر تعرف الفرق، حيت البيضه المزوره ما فيهاش الريحه ديال الزفوره اللي كتكون في البيض، وفاش كتهرسها الابيض والصفر كيتخلطوا بالزربه. وزيد عليها روز البلاستيك. كيشدوا البطاطا والنشا وكيخلطوهم مع البلاستيك وكيخرجوا حبيبات صغار بحال الروز. باقي ما شفت والو، حيت حتى اللحم كيزوروه في الشينوا، لحم البقر والغنمي عليه الطلب، داكشي على الثمن ديالو غالي. فاشنو داروا؟ بداو كيجمعوا اللحم ديال الطوبات والفيران وكيخلطوهم مع لحم الخنزير رخيص او الدجاج والصوجا، كيغسلوا هادشي بمواد كيميائيه باش يحيدوا الريحه، كيزيدوا عليهم الجيلاتين، الصباغه الحمراء، كيانجكتوهم بالشحمه او المنكهات ديال اللحم، يحسب لك تاكل لحم ممتاز وهو في الاصل عامر سموم وبكتيريات. اللحم المصنع الا حطيتيه حدا اللحم الحقيقي صعيب بزاف تفرق بيناتهم. ما تفكروش ان الدوله نيس ما باغاش هادشي، حيت دابا الا دخلتي المواقع البيع الاونلاين غتلقاو موجودين ماكينات حقن الدهون والدم باش يبان اللحم حقيقي، ومن هني كيتزاد في الوزن والحجم، يعني هادشي عادي عندهم. الى اللحم باش يتصنع خاصو ماكينات وتقنيات، فالكفته كتعتبر جنه ديال الغشاشين. في 2024 بنادم غادي يتصدم حيت لقاو شركات كبار كتصنع الكفته من جلود ديال الدجاج ومن جلود ديال البط والبقايا ديال المسالخ، بالاضافه للحم مجمد من الثمانينات. تخيلوا معايا فوق من 40 عام هو مجمد، كيخلطوا هادشي كامل مع مواد كيميائيه وكيرشوهم بالمبيدات باش يقتلوا البكتيريا، وكيبيعوهم في المارشيات على اساس انه اللحم ممتاز وبثمن خيالي. الا قررتي تمشي لمطعم غالي باش تاكل شي حاجه لايت تختارها حيه بحال مثلا لابستر، فراك غلط، حيت كيبدلوا اللي اختارتيه بواحد ميت مجمد وكيطيبوه ليك، او كيجمعوا لك المحار لي زويدغ من الزبل وكيزوقوا لك الطبق باش تبقى انت على خاطرك. وهذا الشيء وثقوا شاب كيقرا في الجامعه قرر يخدم سوايع في وقت الفراغ في مطعم مشهور في الشينوا. دري تصدم من كميه الغش ديالهم والعفن اللي شافها، فقرر يفضحهم بالدليل. حط الفيديوهات كيوثقوا هذا الشيء. المطعم تسد مؤقتا ولكن المصيبه دري الحكومه باناو ليه ومسحوا ليه الكونت ديالو، وعلى الله فين خبر، حيت في الشينوا ممنوع انك تهضر واخا على حقك. كل شيء مزور، الدجاج اللي غالبا كيكون مصنوع من البلاستيك، توفو اللي مكون مهم عندهم حتى هو ما وقروش. توفو معروف كتكون ريحته شويه مبدله، خصوصا واحد النوع اللي خاصو يتخمر. توفو طبق مصنوع من حبوب الصوجا، عمليه ديال التخمير كتاخذ لهم وقت طويل. ايوا الشينوا قرروا انهم ما غيتسناوش، كيخلطوه مع ماء ديال القوادس او البراز البشري باش يسرعوا عمليه التخمير. نوع اخر ديال التوفو كيكون توفو منشف، كيزيدوا عليه البليتش اللي كيستعملوا الكوافورات باش يسحبوا اللون، واللي هاد البليتش اكيد مسموم كلنا عارفينه وخطر على الانسان، وهذا الشيء يقدر يخليك تحس بالدوخه، اسهال وطبعا السرطان. هيا ما نشرح لكم، مستحيل نوصل لكم الخطوره ديال السوق الصيني، عمرنا نقدر نوصل لكم الخطوره ديالهم. الفواكه سيداتي وسادتي حتى هي ما سلكتش، كيانجكتوها بمواد مسرطنه او كيرشوهم باش يبانوا الوانهم زوينين وفريش.
الا ما لقيتي ما تاكل في الصين ممكن تقول غنمشي نشرب الماء، خاصك تفكر 1000 مره قبل ما تشري قرعه ديال الماء، حيت كاين احتمال تشري ما مسموم. وماشي غير هادشي، للاسف القراعي ديال البلاستيك اللي فيها الماء حتى هي كتكون مسمومه. تحقيقات ديال البوليس لقاو باللي هادوك القراعي ديال واحد شركه كبيره دايرين لهم اعاده ديال التدوير من نفايات ديال السبيطارات. تخيلوا معايا قراعي ديال سيروم، ميكات الدم، تيوات، قراعي الدواء المستعمله، كيشدوا هادشي كيطحنوه كله، كيتم اعاده التدوير ديالهم باش يصنعوا بلاستيك رخيص عامر فيروسات وكيماويات، كيعمروهم بالماء وكيعطيوهم الناس تشرب. غتكون كتفكر باللي احسن حاجه هي تمشي لمطاعم الماركات العالميه بحال ماكدونالد، KFC، بابا جونز، بيتزا. هادشي اللي كتفكر فيه غتكون غلط، حيت هاد الماركات المزودين ديالهم شركات صينيه، بحال مثلا هاد المزود شانغهاي هوسي فود كامباني، لقاوهم كيعطوهم اللحم بيريمي ومسخ. الناس تما صوروا هاد الفضيحه ودارت بوم في الصين حتى لدرجه ان ستوك ديالهم هبطوا، نوغات مخلطين بالعفن. هاد الكابوس وصل حتى للملح اللي ماده اساسيه ورخيصه في السوق. كاينين جوج انواع ديال الملح باش نشرح لكم مزيان. كاين ملح طبيعي اللي كنعرفوه كاملين كنطيبوا به، وكاين ملح اخر صناعي اللي كيخدموا به في الدباغه، المعامل الكيميائيه، وكيتستعمل في فصل الشتاء باش كيذوبوا الثلج، ورخيص بزاف. كيشدوا هذا الملح الصناعي كيكونوا هما الكبار، كيكونوا حبيبه ديالو كبار، كيطحنوه وكيعمروه في ميكات صغار على اساس انه ملح ماكله، وكيبيعوه للحوانت والسوبر مارشيات. هذا الملح للاسف قاتل حيت خالي تماما من اليود اللي محتاجه الجسم ديالك، وفي بلاصتو عامر بمواد كيميائيه سامه بحال نيترات الصوديوم ومعادن ثقيله اللي كيديروا مشاكل في الغده الدرقيه وكيطحنوا الكلاوي والكبده، وكيسببوا لك في نقص الاكسجين اللي كيدير تخلف عقلي ومشاكل في النمو الدراري الصغار. جربوا هذه الاولى كي جات نفس المذاق بحالو، غير هو دي باينه طايبه في النقا ودوك اللي في السواق طايبين في الوسخ. وكي ولاد الحرام مستعملين الزبده وداك الشيء ناضي ياك. كاين فرق بين الكواليتي ديال المغرب كتحس بداك الشيء فريش. واش فعلا كيبان لك زبدتهم وماكلتهم طريه وفريش؟ واش هما قدروا يصنعوا اللحم اللي كيبان حقيقي وما غيقدروش يصنعوا لك زبده كتشبه الزبده؟ اما صوص الصوجا اللي كيخدم بها العالم كامل فضيحتها فضيحتها بوحدها، حيت مستحيل تسيقوا هادشي اللي غادي نقول لكم. صوص الصوجا الحقيقيه كتخلط بدقيق القمح، الخميره والصوجا اللي كيتخلط هادشي مزيان وكيطحن، وخاصو يتخمر على الاقل عامين باش يعطينا صوص الصوجا اللي كنعرفوها. الفكره الشيطانيه علاش غنتسناو حنايا حتى يتخمر عامين وحنا نقدروا نخرجوا الاحماض الامينيه من حاجه وفابور وموجوده في كل بلاصه؟ هاد الحاجه هي شعر بشري كمكون اساسي. كيف سمعتيني، شعر بشري. لسنين واحد الشركه وهما كيجمعوا بالتخبيه شعر بنادم من اي حاجه ومن اي بلاصه، من صالون ديال الحلاقه، المقابر، السبيطارات، كيجمعوا اطنان ديال الشعر كيجيبوها للمصانع وكيكبوا على داك الشعر اللي عامر بالاوساخ والقمال الصبايغ واحد الاسيد مجهد سميتو الاسيد هيدروليك اللي كيذوب الشعر تماما وكيعطينا واحد السائل اسود. كيزيدوا عليه ملح صناعيه، منكهات، وها هي صوجا واجده في 24 ساعه وفابور. الخطر هاد الصوص كتضرب نيشان الجهاز العصبي والكبد وكتسبب سرطانات خطيره، وهذا الشيء راه حصلوه كيديروا شركات كبار ومعروفين، ماشي زعما شركات صغار يلاه بداو. هوباي تشينشاين لمده سنين فوق من 20 عام. فاش حصلت هاد الشركه بالضبط؟ طمست القضيه، هضروا عليها في واحد الاخبار وحده واخا كاينين الادله، خرجوا الناس كيهضروا، الناس اللي خدامين واكدوا هاد الشيء، ولكن طمست القضيه لانها كنهضروا على الصين. ببساطه شينوا هكا، شينوا كتمص اي قضيه كتضر السمعه ديالها وكتعاقب اي واحد هضر، لدرجه انه واحد النهار طاح الثلج، طاح البرد، هذاك الثلج الكبير طاح وهرس الطوموبيلات، تسبب في كارثه للناس. في ويبو الناس داروا فيديوهات وكيصوروا وكيتشكاو وكيقولوا شوف شنو وقع لي طوموبيلتي. هادشي ما عجبش الحكومه، وقفت حسابات هاد الناس كاملين وعاقبت وحدين انهم جواسيس. اللي
عاش الشينوا ديال بصح غيقول لكم هاد الحقيقه الصادمه، ما عندهمش ثقافه النظافه الشخصيه بحالنا بحال العالم. انا كنعقل كانوا كيقرا مع واحد الشينوا وكانوا كيدفلوا وسط المطعم ديال الجامعه، كانوا حدايا كيدفلوا، وانا كنت كنديرونجا والشينوا الاخرين ما كانوش كيديرونجا حيت عندهم شي حاجه عاديه. وواحد البنت كنت كنهضر معاها قالت لي ما كندوشوش بزاف، عندهم ثقافه ديال الواتة والفوطه فازقه، كيشدوا فوطه كيفزقوها بالماء وكيمسحوا، هذاك هو النقاء عندهم. الى هذه ثقافتهم كبروا بها في رايك واش غيحترموا شروط النظافه؟ اكيد لا. هنا غادي نوصل لواحد جوج ديال الرسائل مهمين بغيتكم تركزوا فيهم مزيان. الرساله الاولى كنوجهها لهذوك الانفلونسر المؤثرين، انا عارفه ومقدره باللي مستحيل تخرجوا وتقولوا هذه الحقيقه الصادمه وانتم عايشين وسط الشينوا. انا عارفه باللي الحكومه الصينيه كتعطيكم رخص وكتراقب المحتوى ديالكم 24 ساعه على 24، وعارفه باللي كلمه واحده خايبه او انتقاد بسيط كافي باش يسدوا لكم قنوات، وعارفه حتى الحكومه باللي كتخلص مؤثرين باش يسوقوا صوره البلاد ويوريوهم للعالم ان الشينوا جنه فوق الارض. ولكن واخا هكاك ما تعطيوش الكذوب، ما تبقاوش تبيعوا الناس الاوهام وتصوروا لهم باللي الشينوا حياه مثاليه وتضلوا، حيت هذيك الجنه البراقه مخبيه وانتم عارفين وراها سموم كتاكل في الصحه ديال البشر. اما الرساله الثانيه فهي لكم نتوما المستهلكين، كتشوفوني دابا فكروا معايا شويه بعقلكم. اذا كان هاد الناس شعبهم واولاد بلادهم ودمهم ولحمهم وما رحموهمش، اذا كان الرضيع تما باعوا لي حليب عامر بالبلاستيك والميلامين المزور وخرجوا لهم على كلاويهم ودماغهم، نتوما كاجانب ومغاربه وعرب غيرحموكم؟ هادوك لي صوت اللي كنشوفهم معمرين الاسواق الكبيره دابا، صوص صوجا، زيت السمسم وبزاف اوراق الارز، واش حقيقيه 100% ولا مصوبه بنفس السيستم اللي هضرت لكم عليه؟ وزيد عليها المكياج والمواد اللي كيتحطوا على بشرتكم وبشره ولادكم، هذاك الفاغاجو العكار الماسكارا اللي كتشريهم انت ب 20 درهم من المارشيات راه في الاصل تقام عليهم بجوج دراهم من ماكس 3 دراهم. باش غيكونوا مصوبين في نظركم بشي مواد طبيعيه؟ كلشي كيماويات رخيصه ومواد مسرطنه كتمتصها البشره ديالكم وكتدخلوها للجسم ديالكم ودمكم النيشان. الا كان الشينوي براسو في بلادو كيتقولب في ماكلتو في شرابو في اي حاجه، واش نتوما غيتعاملوا معكم بضمير وضمير مهني؟ واش نتوما ما غيقولبوكمش؟ انا هنا سالات المهمه ديالي، جيت فرقعت لكم رومانه وقلت لكم الحقيقه كامله بلا كذوب، ودابا نتوما عندكم الاختيار اشنو بان لكم في هذا الرعب كامل. شاركوني ارائكم في التعليقات وما تنسوش تبارطاجيو الفيديو باش يوصل لهادوك اللي باقي كيحساب ليهم الماكله ديالهم نيد فريش. نتلاقاو في الفيديو الجاي، سلام.